Hey guys, what's up? How you doing? I hope you're doing great. لو انت من محبين القراءة زيي وبتحب القراءة جدا فممكن تقول على نفسك I'm a book lover or I'm a bookworm. I'm a bookworm or a book lover. So over the years guys I've read over 6,000 books. من أفضل المجالات اللي أنا مهتم بيها اللي هي self development. Okay, so I'm gonna share with you guys the best book ever for me. يعني من أفضل الكتب اللي غيرت فعلا في طريقة تفكيري والمايند سيت بتاعي especially about money واللي انت عاوز تزود من الدخل بتاعك. أرشح لك الكتاب ده The 10x Rule، قاعدة العشر أضعاف. The 10x Rule قاعدة العشر أضعاف، قرأه بالعربي أو بالإنجلش. الكتاب ده طبعا مهم جدا جدا. talks about the only difference between failure and success. فبيتكلم عن النجاح وبيتكلم فعلا ان انت تنجح ازاي في اي مجال انت عاوزه. فانت لازم تعمل 10 اضعاف المجهود انت عاوز توصل للهدف ده. عشان كده لازم تخلي الهدف بتاعك كبير وما تنزلش عنه، انه ما تقللش الهدف بتاعك لاي سبب من الاسباب. ف it talks about this and it will actually help you a lot. قرأت الكتاب ده تقريبا من 4 سنين ما كنت شغال في الكول سنتر. غير المنتاليتي بتاعتي جدا في الماني. ف if you wanna make real money, okay, just work on this mindset. It's all about mindset guys. Okay, so I was making 2.5k, all right, and after reading this book I started making 10k. يعني 3 4 أضعاف اللي أنا كنت بعمله في الأول بعد قراءة الكتاب ده. ففعلا it will change your mind, okay, it will change your idea about money. alright. وطبعا جرانت كاردون مؤلف الكتاب هو بالنسبه للناس طبعا اللي كانت بتسالني على افضل كتاب اقراه بالانجلش، عاوز اقرا كتب بالانجلش. الكتاب ده طبعا سيمبل جدا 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 جايز. يعني الكتابه بتاعته سيمبل جدا لانه جرانت كاردون كان كاتبه بطريقه سهله جدا. كانوا بيتكلم واحد صاحبه يعني، فبالتالي الموضوع هيبقى سهل جدا. وقراءته بالانجلش وهطلع منه اكسبريشنز وكلمات برضو مفيده جدا خاصه في البيزنس. ف يب this is the best book for you right now. whatever بقى الليفل بتاعك ايه بالانجلش. لو عاوز تقرا بالعربي مفيش مشكله. لو ما بتحبش القراءه اصلا اسمعه كاوديو بوك، هتلاقي برضو الاوديو بوك بتاعه for free على اليوتيوب. So that's it. follow ولايك وقول لنا what's your all time favorite book. ايه افضل كتاب على الاطلاق انت ممكن تقراه مره واثنين وثلاثه واربعه وعشره. فقول لنا عشان اشوف انا قراته قبل كده ولا لا، واقراه معاكم وارجع معاكم. thank you so much guys. see you.